السلام عليكم. غادي نشوفوا الحل ديال تيبي نيميرو جوج رقم جوج فلاكسيس اللي هي هاد تيبي اللي كتهضر لوبجيكتيف ديالها. الموضوع ديال هاد تيبي هو الكرياسيون ديال لا باز دوني لي نومي ديالها السميه ديالها لا جيستيون ديكول، جيستيون دي نيكول. الحاجه الثانيه ديالها هي اون مود كرياسيون كريي لي طابل، فيها دو طابل. الطابل الاولانيه ستاجير سميتها ستاجير، يعني ليسونسيال خصنا لا طابل سميتها ستاجير. ماتريكول لي شون ديال هاد لا طابل اللي فيهم ماتريكول، نوم، برينوم، دات دو نيسونس، ليو دو نيسونس، اي لوبسيون و النيفو و انتيرن. وهاد الماتريكول خص تكون هي الكلي بريمير. نوطا بيني يعني ملاحظة على هاد لي شون اوبسيون اي نيفو. هاد الشون اوبسيون مع النيفو مع هذا وهذا دوا اتر دي زون ليست دو رولوند، يعني ما خصنيش انا نبقى نسيزيهم، غادي يكونوا على شكل ليست دو رولوند كي كومبورت لي فالور suivants successivement suivantes. تكنيسيان اي تكنيسيان سبيسياليزي. هاد تكنيسيان و تكنيسيان سبيسياليزي غادي يكونوا في لو شون نيفو اوبسيون، عفوا غيكونوا في لو شون اوبسيون. و بروميير اني و دوزيام اني غيكونوا في لو شون ديال النيفو. وغادي نكريو واحد لا طابل واحده اخرى اللي هي سميتها نوت، عندها في لي شون ديالها المات هي ماتريكول، بروموسيون، نوت باس، نوت كوم، نوت ديال لا كونطابيليتي، et la note de technique de communication, et la note de maths, et la note de type. et la note de type. وهي ما فيها حتى شي كلي بريمير في هاد لا طابل نوت، ما فيها حتى شي كلي بريمير. اذا غادي نمشيو نكريوهم في لاكسيس، نونسيو لاكسيس. قلنا السميه ديال لا باز دوني هي جيستيون ايكول. نمشيو نلونسيو باز دوني وغنسميوها جيستيون ديكول، جيستيون ليكول. كريي قلنا غنكرييو لا طابل الاولانيه على ديال كريي، كرياسيون دو طابل. لو شون الاولاني سميتو مات، لو شون الثاني سميتو لو نون اي برينوم. لو شون الثالث اللي هو دات دو نيسونس، دات نيس، lieu de naissance, et option niveau interne, option niveau interne. قلنا هاد نيفو وهاد لوبسيون غيكونوا على شكل ليست دو رولوند، وهاد ماتريكول تكون هي الكلي بريمير. نبداو منها تكست، هذا نون برينون سو فورم دون تكست، نديرو ليها نحددو لا طاي ديالها 50 كاركتير، 50 حرف. دات دو نيسونس دو تيب داتيور، ونحددو لا فورما ديال لا دات إلور ابريجي. قلنا ليو دو نيسونس تا هو نحاولو نقصو من العدد ديال الكاركتير، نديرو غير 100 تقريبا. لوبسيون غادي تبقى هي تكست، وغادي نديرو مثلا 20 كاركتير. لوبسيون
تكنيسيان سبيسياليزي. النيفو تا هو نغيرو في العدد ديال لي كاركتير، نديرو 20 تقريبا. انتيغن يعني وي او نو، نديرو سو فورم ديال وي او نو دو شوا. نمشيو ليست جينيرال، نخليو هكذا كلشي حسن. نمشيو للنوفو وهاد التكست، هادو غادي نديروهم، غادي نحاولو نكريو واحد لا طابل واحدة اخرى صغيرة نديرو فيها داكشي اللي طلبو منا. طابل صغيرة نسميو هنا اوبسيون، وهنا نيفو لو تيب دو تكست نديرو هنا 20 كاركتير، هنا 20 كاركتير. نسجلوها هاد الطابل، نسميوها اوبسيون نيفو. نو فوالا. هنا في لا ليست دو رولونت نديرها سو فورم ليست دو رولونت. غنختار لا طابل ديال اللي بغيت نعتمد عليها، نديرو هنا طابل ريكيت. الكونتيني غادي يكون من اوبسيون نيفو، وهذه كتعلق بالاوبسيون، وهذه نديوها بالخانة الاولى، ولا نديرو هكايا وي وننزلو لو شون اوبسيون وي، ونمشيو لا زون ديال النيفو حتى هي نرجعوها سو فورم ليست دو رولونت. هنا الكونتيني غاجي من اوبسيون نيفو، ولا نديرو هادي باش نختارو ديريكتومون لا نيفو، ننزلو هاد نيفو في لا ريكيت وي فوالا. هادي غطلع لنا، ونمشيو هنا لهاد الطابل نيفو نسجلو في لوبسيون اللي عندنا فيه هو تكنيسيان، نكوبيوها ونجيبو تكنيسيان سبيسياليزي. نكولوها في لا دوزيام انريجسترمون. فوالا نرجع حيت هو كبير في لاطاي، نرجع مود كرياسيون ديال هاد لاطاي، نزيد ليها شويه في لاطاي في لاطاي اوبسيون، نزيد ليها شي شويه في لاطاي، نديروها مثلا 30. valider. هنا غادي نحاول نكوبي بروميير اني و دوزيام اني. كونترول سي كونترول في دوزيام اني. هاد لا طابل اللي كريتها اللي سميتها اوبسيون نيفو، هادي غير زدتها بارتيكوليي، ما غاديش نخدم بها بزاف، ندير ليها ماسكي باش ما تبانش كاع ونتهنى بحال ما كايناش. دابا غادي ندوز لموظف الشرطة، نسميوها
طابل ستاجير. فوالا هذا الطابل ديالنا على هذا الشكل. سي واحد مصطفى date de naissance ديال 12 جوج 1978. Date de naissance l'option هاهي ولات لنا ليست دو رولوند ميزان سبيسياليزي. هنا تاني خصنا نزيدو في لاطاي ديال لوبسيون. واخا راني انتر باش نرجع باش نحي الموديفيو ديال لوبسيون. 20 مكافياش ندير 30 وي باش نختارو هنا نزيد نكبرو باش يبان لنا داكشي اللي درنا. فوالا دوزيام اونجسترمون سي اي جوج
فوالا دابا ملي عمرنا هاد الطابلو يعني يكفينا بهادو نخدمو بيهم، نسدوها وي. غنمشيو نكريو لا طابل الثانية على حسب ما جا في السؤال ديالهم، يعني في المعطيات اللي فيها المات ماتريكول و بروموسيون. لا بروموسيون يعني كتعني السنة ديال ليتود ديال العام ديال الدراسة اللي قراو فيها، و نوت باسكال نوت كونطابيليتي و نوت تكنيك و نوت مات و نوت تي بي. غادي نمشيو نرجعو لاكسيس، غنخدمو كريي هنا كرياسيون دو طابل، نفس الشيء ماتريكول مات بروموسيون نوت. شوفو داكشي اللي كان عندنا نوت باس نوت كون باس نوت كون نوت تكنيك نوت دو مات نوت ديال تي بي. فوالا غادي نمشيو نغيرو هذا كنا عطينا فيه شحال، كنا عطينا فيه 30. هنا بروموسيون هي راني تتكون من غير من 4 ديال الارقام ديال الحروف. نوت باس راه هي نيميريك، ونحاول نختارو هنا نغيروها تولي ريال سامبل نيميريك. هنا دوبل كليك باش تعطينا ريال سامبل، هنا كذلك ريال نيميريك باش تعطي دوبل كليك نيميريك دوبل كليك نيميريك هنا دوبل كليك باش تعطينا ريال سامبل. فوالا هذه هي، وغنسجلوها سون كلي بريمير بلا ما يكون عندها كلي بريمير. وي سميتها نوت سون كلي بريمير نو، هاهي وغندخلو النقط ديالنا، وهاد ماتريكول نرجع ليه ستيرلوند باش ما ندخلوش شي واحد ما كاينش، ونحاولوا نديروا علاقه بيناتهم انغولاسيون، نحاولوا نديروا نغوليوهم بجوج باش ما ندخلوش شي واحد وما كاينش عندنا هنا. نتي باز دوني رولاسيون ما بين نوت و ستاجير. هاد الطابلو الثالث واخا كنشوفو عندنا غير جوج، راه كاين عندنا واحد الثالث اللي هو اوبسيون نيفو، راه غير زدناه قبيله، دابا راه درنا ليه قبيله ماسكي، هو طلع عندنا هنا باين ماشي مشكل. مات عرفنا علاش لايق هاد الشيات، قلنا بلا ما نبقاو نعاودوه ابليكي ديال لانتيغري دو ريفيرونسيال ميتراجو، بلا ما نبقاو نعاودوها علاش لايقه. فوالا فيرمي اونجستري لا رولاسيون ديالنا. قلنا هاد نوت هاد ماتريكول نرجعوها ليست دو رولون نوت كرياسيون ليست دو شوا. هنا من عوض زون دو تكست نديرو زون دو ليست دو رولونت. فوالا طابلي روكيت هنا طابل بغينا ماشي نوت اوبسيون ستاجير الخانة الاولى. فوالا نسجلو غير هنا اوبليغاتوار، هنا في لاكولون ليي، هاد لاكولون ليي خصها هي تكون فيها واحد، يعني لا لين الاولى لاكولون الاولى، ونأوريجيستريو. دابا نمشيو نسجلو، ها هو طلعو من هادوك اللي كاينين كاملين، ها هو بروموسيون ديال 2007 مثلا، هنا 12
قلنا ما تيقبلش النقطة خصو يدخل كفصيلة. 16 غادي نحاول نتفادى ما نديرش الفصيلة باش نسربيو خدمة. ليست دو رولوند سي 5 ديال لاني 2008 12 11 10 9 9 سي جوج ديال 2007 ديال 11 7 19 19 19 12 14. لا هنا نسجل سي 6 2004 2005 12 12 10 12 18 سي 1 سي 7 2005 2007 سي 1. هنا ماشي مشكل إلا تعاود الماتريكول، ماشي مشكل إلا تعاودنا الماتريكول، ولكن حيت مدرناش كليبريمير 16 17 18 12 12 2008 12 13 4 12 8 2005 4 7 8 9 10 6. صافي بارك نكتفيو بهذا القدر اللي دخلنا. دابا غادي ننتقلوا للأسئلة اللي عندنا. الأسئلة اللي عندنا في التي بي واللي هو طرافاي افير. دابا حنا سجلنا المعلومات ديالنا وغادي ندوزو للأسئلة. عندنا 28 سؤال اللي عندنا، غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم بسرعة. السؤال الأول هو نكريو واحد لا روكيت كي بيرمي دافيشي لو نون دو ستاجير كي كومونس بار لا ليتر ا. بحال هادو غادي نحاولوا نسربي فيهم شويه. كريي ان روكيت كي كومونس بار كي افيش، يعني غتكون بازي بعدا اصلا على لي ستاجير، يعني بغينا غير اللي تيبداو سميتهم نافيشيوهم كاملين ونافيشيو لو نو. هنا اللي سميتهم بادين بلو نو، قلنا هنا نكتبو ا ايطوال ا ايطوال. هو غيطلع لنا هاد لا فورميل، ها هي هاد لا فورميل كتقول لي انه باش يافيشي لنا تكون غير سميتهم بادين با ايطوال. كنا هضرنا عليه هي ديجا، هي كتعوض واحد المجموعه ديال الحروف لا متناهي وغان اكزيكوتيوها. ها هي عندنا واحد، نفيريفيو نشوف واش واحد اللي عندنا ولا لا. اكيد واحد اللي عندنا، ها هو
أما المتبقى لا. اوكي غنمشيو نسجلوها. وي requête de question 1. اوكي السؤال الثاني اللي هو créer une requête qui permet d'afficher les noms qui se terminent avec E. دابا العكس اللي سميتهم تنتهيو ب E بحال هذه، ولكن غير العكس ديالها، غير من عوض نسبقو الكاركتير دابا غادي نوخرو، غادي نافيشيوهم كاملين، وغنديرو تاني نافيشيو لو نو برينو، ونديرو ونتبعوه بالاطوال. فوالا لا ندير اطوال هي الاولى عاد حيت سو تيرمين اكزيكوتي. واش كاين شي واحد؟ ما كاين حتى واحد عندنا. نفيريفي واش ما كاين حتى واحد عندنا. اكيد ما كاين حتى شي واحد. نزيد هذا نديرو ليه مثلا هنا في الاخر باش يبان. نوريجستريو نسدوها نرجعو مود كرياسيون ونكزيكوتيوها. ها هو طلعت لنا. نوريجستريو الراكيت ديالنا. السؤال الثاني هو هذا. السؤال الثالث دابا créer un requête qui permet d'afficher les noms des stagiaires qui commencent par la lettre A et qui se terminent par la lettre E. دابا جمعهم بجوج، غادي نديرو اطوال بيناتهم بجوج. كرياسيون un requête، غادي نديرو ستاجير معلاش مبازية فوين درناها جوج المرات. غادي نافيشيوهم كاملين، وهنا في لونو غادي نديرو اطوال ونكزيكوتيوه. ما كاين حتى واحد، اكيد ما كاينش شي واحد مجموعين في هذه الحالة. نمشيو نموديفيو شي واحد مثلا، نزيدو ليه هذا مثلا بحال ما هكا، ونسدوه ونرجع لمود كرياسيون في كاسميتو في لا راكيت. ها هو طلعت لنا، يعني لا راكيت ديالنا صحيحه. يعني هادشي تندير غير باش نشوف واش هو نيت صحيح ولا لا. راكيت كولون تيري 8. السؤال الثالث. اوكي السؤال الرابع دابا créer une requête qui permet d'afficher les noms qui comportent 6 caractères، يعني اللي عندهم السمية ديالهم 6 لي كاركتير. création d'une requête stagiaire. غنزلو وحدة ونزلو النوم. هنا غادي نكتبو 6 ديال لي بوين دانتيروغاسيون. 6 1 2 3 4 5 6، ونديروها لداخل ديال لا فورميل كوم اطوال في لافان ديالها نديرو اطوال. فوالا هي غنكزيكوتيوها. اكيد ما كاين حتى شي واحد اللي عنده السميه ولكن فيه 6 لي كاركتير. غنسجلوها بلا ما حيت الا غادي نمشيو نموديفيو تاني راكيت الرابعه. فوالا نسدوها نولي اوريجيسيون نمشيو ستاجير. نزيدو مثلا واحد عنده في السمية 6 لي كاركتير، سي 8 مثلا. ندير سهاني هذا فيها سعيدي.
12 3 1978 2 هنا éducation spécialisée première année ثانوي. فوالا نسدو نمشيو لديك الركيت الاخرى اللي قادينا. شحال قلنا 6 الا درنا فيه 5 نديرو اونريجستريوه باش نسدو الركيت ونعاودو نيكزيكوتيوها. فوالا ها هي طلعت لنا فيه 6 لي كاركتير. السؤال 5 اللي تيقول créer un requête qui permet d'afficher les stagiaires ayant comme ville de naissance بني ملال et كازا. يعني نافيشيو غير ديال بني ملال وديال كازا، غير اللي عندهم في لا فيل في ليو دو نيسونس بني ملال et كازا. ستاجير دائما تنعتمدو على ستاجير افيشيوهم كاملين. دابا لا فيل ليو دو نيسونس نكتبو في الكريتير الاولاني كازا، في الكريتير الثاني بني ملال. الشريطة خص تكون هي بحال ما كتبناها في لاطابل، تكون بحال ما هكايا وهنا، يعني ما نغيرو فيهم والو ونكزيكوتيوها. ها هما ديال بني ملال وديال كازا. نسجلو لا راكيت كيستيون 5. اوكي. السؤال 6 اشنو تيقول créer une requête qui permet d'afficher les stagiaires nés dans l'année 1988. دابا غنكسترير نمشيو نديرو اللي مزيودين في 1988 كاع لي ستاجير اللي مزيودين في 1988، يعني ما كيهمش لهم الشهر ولا النهار، نافيشيوهم كاملين لاني دات دو نيسونس. هاد دات دو نيسونس غنطبقو في الكريتير ديالو، نخرجو لاني افيك لا فونكسيون اني دات نيسونس إيكالا 1988. فوالا اكزيكوتيوها واحد اللي عندنا. enregistrer requête question 6. غنمشيو السؤال 7. créer un requête qui permet d'afficher les stagiaires nés dans les années 80، يعني اللي مزيودين في لي زاني 80. كرياسيون دو ريكيت يعني من اللي عندهم في لا دات نيسونس ديالهم السنه ديال 1980 فما فوق وقل من 1990. ستاجير فيرمي غنزلو كلشي نمشيو لدات نيسونس. هاد دات نيسونس غنخدمو على دو كاركتير، نحاولو نكبروهم. هنا غنزيدو هنا غادي نديرو ليه اني ديال دات نيس أكبر من أو يساوي 1980 إي
اني ديال دات نيس inférieur strictement à 1990 يعني من 1980 حتى 1989 اوكي هو غيقارنهم واش كاينين ديال 87 83 85 88 كاع اللي موجودين في السنوات ديال 80 ركيت السؤال 7 اوكي السؤال 8 اشنو تيقول هو ركيت كي بيرمي d'afficher les stagiaires nés dans le premier trimestre de l'année 1988 يعني اللي موجودين في 3 شهور الاولى ديال 1988 ستاجير نفس الطريقة دائما نمشيو لدات نيسونس هنا غنديرو ما بين تساوي كبر من او يساوي نزوميوها باش تبان كبر من او تساوي كبر من او يساوي أكبر من أو تساوي 1988 et inférieur strictement لا ou égal à 31 3 1988 يعني بين هذا التاريخ وبين هذا التاريخ هي التريمستر الاولى اوكي نيكزيكوتيوه فيه واحد هو مزيد في 1 2 1988 غنس اكزيكوتيوها نورجستريوها ركيت كيستيون 8 ندوزو للسؤال المولي هو السؤال 9 كريي ان ريكيت كي بيرمي d'afficher les stagiaires nés entre 1988 et 31/7/1989 بحال هانيت غير هنا غادي نزيدو وفلادات نفس الشيء كيف ما عطيناه في الاول هاد يعني بريمير تريمستر غنعطيه دابا دوزيام تريمستر يعني انفيريور ويغالا 1 1988 اي 31/7/1989 فوالا ونكزيكوتيوها ما كاينش شي واحد اللي موجود في داك التاريخ نفيريفيو ما كاينش نخليوها هي صحيحة نفس الشيء نيت أكيد كيستيون 9 هي راها صحيحة ماشي ما صحيحاش نحاولو نعطيو شي واحد سي 9 باش نتأكدو هنا بارت بيني نعطيو لاضات شي وحدة وسط هنا 3 8
1988. نسدها نكزيكوتيوها مرة أخرى. ها هي 31. نحاولو ندوزو السؤال المولي اللي هو السؤال 10. هو créer une requête d'afficher les stagiaires ayant la moyenne dans toutes les matières. هنا غادي نعتمدو على لا تابل نوت. غنزلو créer une requête، غنزلو نوت مع ستاجير بجوج بيهم. غادي نحتاجو الماتريكول برينو نو بروموسيون بلا ما ننزلوها، وماشي هذا اللي غادي ننزلو. نبدلو الماتريكول ديال ستاجير ديال نو البرينو ديالهم، نزلو لوبسيون نيفو اللي عندهم لا موين في كاع لي نوت. فوالا هنا في الكريتير ديالهم نديرو لهم كبر من أو يساوي 10، كبر من أو يساوي 10، كبر من أو يساوي 10 في كاع لي ماتير. حيت قال السؤال انه كاع لي ستاجير اللي عندهم المواد في كاع لي مواد. فوالا ما كاين حتى شي واحد اللي عنده شي نقطة نزلها على المعدل. وريجيستري السؤال 10. اوكي السؤال الموالي اللي هو السؤال 11. السؤال 11 شنو تيقول؟ créer un requête qui permet d'afficher les stagiaires internes et dans le niveau première année. يكون première année ويكون interne. requête stagiaire قلنا نزلوهم كاملين. غادي نخدمو على النيفو وعلى الانترن. نديكوشيو هادو هنا يكون بروميير اني. نشوفو كيفاش ما كتبنا هنايا. نكوبيوها ليه وهنا كذلك نشوفو كيفاش كتبنا انترن. هي وي نكتبو وي هنايا، عفوا نكتبو وي هنا يكون انترن. فوالا نكزيكوتيوها. ها هما وهما بريمير اني وهما انترن. نسجلوها. السؤال 11 هذا. دابا ندوزو السؤال 12. créer une requête qui permet d'afficher les stagiaires après avoir saisi leur niveau. هنا غادي تكون بارامتري.
بارامتري فين؟ في النيفو، على الشون ديال النيفو. هنا اونتر دوبل كروشي نقولو اونتخي ولا دوني النيفو. فوالا خليها تبان ميساج اللي غتطافيش لنا من بعد بحال ما هكايا. هذا ميساج طافيش لنا هنايا، ما عليناش ماشي مشكل. غادي نافيشيو هنايا، نسجل اوريجيستري راكت ديري بالويت. السؤال 12 هو كيستيون 12. فوالا إلا بغينا نإكزيكوتيوها نإكزيكوتيوها باش نشوفوها شنو تعطينا نفس الشيء. نسجلو بخومييغ اني، وي ها هي عطاتنا نفس النتيجة اللي كان غير هي بارامتري. السؤال 13 créer un requête qui permet d'afficher les stagiaires après avoir saisi leur niveau et leur option. هنا بجوج بيهم. créer un requête création de la requête نسجلوهم بجوج stagiaire، غنزلوهم كاملين وغنخدمو على l'option وعلى النيفو. هنا غنقولو دوني كيف ما قلنا قبيله النيفو، وهنا سدو لا كروشي. هنا دوني لوبسيون مثلا، نسدو لا كروشي. نديكاشيو هادي، هو غيطلع لنا بجوج. دوني لو نيفو بريمير اني اوبسيون، ها هو طلع لنا لو ميساج ديال لوبسيون نعطيوه التكنيسيان. ما كاين حتى شي واحد اللي هو بريمير اني تكنيسيان. شوفوا واش نتبل فيه، ما كاين حتى شي واحد بخومييغ اني تكنيسيان سبيسيال. ها واحد هنا ما عطاش، ولا حنا خطأنا في فيكيش في نيفو واحد اسباس ار اني اوبسيون. ما عطاش، غادي نكون خطأنا غير في سميتو، غير في الأورتوغراف. ركيت السؤال 13 فوالا. غادي ندوزو السؤال 14. السؤال 14 شنو تيقول؟ créer un requête qui permet d'afficher les stagiaires nés à Beni Mellal et ayant la moyenne de la matière Pascal. دابا غننتقلو للسؤال رقم 14 اللي هو كيقول créer un requête qui permet d'afficher les stagiaires nés à Beni Mellal et ayant la moyenne de la matière Pascal. يعني اللي ساكنين في بني ملال ولا اللي مسجلين في بني ملال وعندهم المعدل في باسكال. غادي نمشيو ثاني للكرياسيون ديال ريكيت. غنمشيو لا نوت ستاجير بجوج بيهم. هنا غادي نافيشيو هادي، نطلع لو نون برينون ديالهم، ونطلع ليو دو نيسونس ديالو، نطلع نوت باسكال. وهنا
في ليو دو نيسونس نديرو الكريتير بني ميلاد، وهنا يكون كبر من أو يساوي 10. فوالا هي لا ركيت ديالنا أو ما جوج، وعندهم في لانوت باسكال واحد عنده 11 وواحد عنده 12. غنأونريجيستريوه هاد لاراكيت ديال السؤال 14. نمشيو السؤال 15. السؤال 15 شنو تيقول؟ تيقول لنا créer une requête qui permet d'afficher la moyenne sachant que la formule du calcul est la moyenne ديالهم هي لا نوت باسكال مضروبة في 3 زائد نوت كونطابل مضروبة في 2 زائد نوت تكنيك مضروبة في 2 نوت مات مضروبة في 2 نوت تي بي مضروبة في 3 الكل مقسومة على 12. دونك غادي نكرييو ريكيت معتمدة على لي نوت ومعتمدة على لي ستاجير. غنجيبو الماتريكول هو الأول وغنجيبو لي نوت باسكال كونطابل تكنيك. هذا هو البارتيكولي ممكن نديرو غير لا موين بوحدها. هنا ندير بها الزوم باش تبان خدمتها. نديرو هنا نكتبو لا موين اتجاه دو بوان هنا قوس نوت باس ديال باسكال مضروبة في 3 زائد نوت كونطابل مضروبة في 2 زائد لا نوت ديال تكنيك مضروبة في 2 حتى هي زائد نوت ديال المات مضروبة في 2 زائد نوت تي بي مضروبة في 3 كل مقسومة على 12. فوالا غير فشي هنا نوت تكنيك ما فهمناهاش. درنا ليها او غادي نحيدو واحد الاو زدناها في نوت تكنيك هي سونزو نكزيكوتيوها. ها هي هنا غادي نفيكسيوها مود كرياسيون. هنا في لا بروبريتي نديرو ليها فيكس باش يعطينا غير جوج الارقام مورا الفاصله. اوكي نسجلوها. ركيت السؤال 15. غنمشيو للسؤال 16. السؤال 16 شنو تيقول؟ كريا روكيت كي بيرمي دافيشي لي ستاجير ادمي اللي عندهم المعدل اكثر من 10. كرياسيون ديال ريكيت غادي نعتمدو على ديك لا ريكيت نيت اللي درنا درنا ديال السؤال 16. نديرو ريكيت السؤال 15 وعلى من غنعتمد ننزلوها كاملين وهنا نهبطو له الموين يكون كبر من 10. خص يكون كبر من 10 كبر من أو يساوي 10 اللي هما أدمي.
ونكزيكوتيوها. كذلك هنا نختارها فيكس، وكا نحاولو نورغانيزو فوق، ننزلو واحد بواحد، الأولاني الثاني الثالث الرابع. هنا بروبريتي نديروها فيكس، فوالا. هنا نديرو ليه كبر من أو يساوي 10، ونكزيكوتيو ها هما، نسجلوها كي تساوي 16. دابا ندوزو للريكيت ديال السؤال 17. كريي ان ريكيت كي بيرمي دافيشي لي ستاجير نو ادمي. هي بحال هادي اللي دازت، غادي نكريو نفس الشيء، نعتمدو على لا ريكيت ديال السؤال 15 وغنزلوهم كلهم. كاملين. المنعوض كبر من 15 كبر من 10، غادي نديرو صغر من 10. نشوفو واش غادي يعرفشي لنا. الا كان شي وحده راه غادي يعرفشي. صغر من 10 هو نو ادمي. اكزيكوتي ها هما جوج. نوريجيستريو لا ريكيت ديالنا، ريكيت سؤال 17. دابا السؤال 18 هو كري ريكيت كي بيرمي دافيش لي مونسيون بوغ شاك ستاجير. يعني غادي نزيدو واحد اخر نزيدو ليه لي مونسيون، غادي نعتمدو نيت على لا ريكيت 15. ما حد هي كتحسب لنا نسميتو نخدمو عليها نيت هي نيت. هنا نزيدو غادي نكتبو لا مونسيون دو بوين لا فونكسيون فري و فو moyenne inférieure à 10. غنقولو فيه يكتب لنا دي زيتوال else. غادي نكوبي هادي باش منبقاش else فري فو منعوض هنا صغر من 12 يعني بصل. هنا صغر من 14 اسي بيان. هنا صغر من 16 بيان. هنا صغر من 18 تري بيان تي بيان. إلا ما كانش سميتو تري بيان نقولو اكسيلون.
وغنسدو على حساب العدد اللي اقواس اللي حلينا. العدد ديالهم 1 2 3 4 5 اللي حلينا. غنسدو 2 3 4 5 هما هادو. فوالا نيكزيكوتيوها. هاهما نرجع للماس كرياسيون. هاد الموين نديروها فيكس تاني. فوالا هاهما نسجلوها انريجستري راكيت سؤال 18. فوالا ندوزو السؤال الموالي اللي هو السؤال 19. créer un requête qui permet d'afficher le nombre de stagiaires admis de بني ملة. غادي نعتمدو نيت على نفس لا requête admis. créer un requête qui permet d'afficher les stagiaires admis de بني ملة. نعتمدو على لا requête 15 نيت ديال السؤال 15. غنزجلو لي الشون كاملين. هنا وغنزيدو حتى لا طاب ستاجير باش نجيبو لا فيل ليو دو نيسونس. فوالا هنا في ليو دو نيسونس غنديرو بني ملة. وهنا في الموين وهنا خصنا يكون عندنا لو نومبر. هنا الصغر لي ستاجير ادمي. ستاجير ادمي كبر من او تساوي او تساوي 10. ولا هنا ممكن نجيبو لا روكيت الاخرى ديال 16 حيت ديال 16 حسبنا فيها لي زادمي هي تكون احسن. يعني بلا ما نعاودو داك الكار بارتيكولي. هنا نبدلو نديرو ركيت 16 فيهم كاملين. يعني باش ما نبقاوش نعاودو نفس. هنا كنحيدو كاع هادو ديال لي نوت ولا موين حيت نحيدو هاد الرقم. نحيدو هاد الرقم هو حنا نيكزيكوتيو او ما غيعطيوهم لنا. نزيدو دابا موين باش تبان لينا. غادي نافيشيو طالي جروبمون. هنا غادي نديرو كونتي غادي تبقى تحسب اللي حولاتو لي كونت. هي كونت. هنا ريغروبمون الخصوص غير ديال بنين الله. اكزيكوتيو نشوفوهم. ها هما عندنا واحد. الا ما بغيناش سميتو نحيدو هذا باش يطلع لنا. نحيدو الماتريكول طلع لنا غير شحال من واحد اللي هو ادمين. غنرجع موسكرياسيون نحيدو هذا باش ما يبقاش عندنا فيه اشكال. نحيدو هذا ميبقاش فيه اشكال.
اكزيكوتي ها هي جوج اللي هما ادمي ديال بني ملال. فوالا نأوريجيستريوها باش نكونو غاديين على حسب الشكل ديال السؤال. الروكيت ديال السؤال 19. فوالا السؤال 20 روكيت كي بيرمي بحال هانيت كرياسيون ديال لي روكيت نيت. غنعتمدو على لا روكيت 16 لا ماشي 16 دابا غادي نخدمو على روكيت 17 حيت هي اللي درنا بها لو نون ادمي ولا طابل ستاجير حيت غنحتاجو بني من الحيدة ديال 16 ما غاديش نافيشيوها. إذا نافيشيوها موين هنايا بوحدها وهنا لو نون ديال بني ملال نيت لو نون ادمي ديال بني ملال اوليو دو نيسونس. هنا غادي نزيدو اناليز. هنا غادي نديرو ليها كونت وهنا نكتبو في الكريتير بني ملال. ديالها نيت اكزيكوتيوها بور كريي ان ريكيت كروازي vous devez spécifier هنا قالي وي خاصنا الماتريكول باش يهز هنا أنا فيها نحاول نعاودوها نكريو. قلنا غنخدمو على لا روكيت 17 مع لا طابل ستاجير. غنزلو بلا ما نزلو الماتريكول نزلو لا موين مع لا فيل هي اليون دو ليسونس ونديرو نختار هادي اللي هي ريغروبمون نخليوها هادي. هنا نكتبو بني ملال هنا نرجعها كونت. فوالا اكزيكوتي ما كاين حتى واحد وغادي نأوريجيستريوها. هذا هو السؤال 20. هنا كيفاش هنا ممكن نغيرو لونو رونومي ماشي لونو نرجع من كرياسيون. هنا فوق نكتبو النومبر ستاجير دو بوان. فوالا لو نومبر كذلك في الأولى حتى هي ديال 19 نوت كرياسيون. هذا نكتبو النومبر حتى هو السؤال 21 création de table qui permet de transporter les admis de la promotion 2008 vers une nouvelle table nommée archive. غادي نهدو واحد الريكيت
هاد لا روكيت غتخدم لنا اللي غتبقى تهزنا الناس اللي دايرين ادمي في 2008 vers une nouvelle table nommée archive. Voilà, ناخدو النوت مع ستاجير. par exemple هي تبقى تكري لنا لا طابل. غنزلو الماتريكيل لو نو بروموسيون باش يبان لو نو برينو المهم يكون عندهم هذه هي بلاني ويكونوا هما عندهم ادمي. سيمية نزيدو لاروكيت واحدة أخرى اللي هي كانت كتحسب لنا لا موين، نزيدوها لاروكيت ديال السؤال 15 هي اللي كتحسب لا موين. غنزيدوها اللي فيها لا موين. فوالا هادي غادي نديروها اجوتي باش تكري لنا واحد لاطاب نسميوها ارشيف. غادي نهزوها من باز دوني وي وغادي نديرو وغتاخد لينا ناس ديال 2008. فوالا ونكزيكوتيوها طروالي هاهم. ونرجعو من كرياسيون نعاودو هنا في الموين حتى باش تكون عندنا فيكس. طلع لنا طرو 3 الأرقام نمور الفاصلة. فوالا نكزيكوتيوها هاهي. نسدو الراكيت ديالنا نأنجستريوها بعدا. الراكيت ديال السؤال 21 هنا الارشيف راه نسميوها ارشيف ادمي. دابا السؤال 22 راكيت كرياسيون الطاب. دابا ديال لي نو ادمين نفس الشيء كرياسيون ديال راكيت. غنحتاجو ستاجير وغنخدمو بلا راكيت 15 حتى هي اجوتي ونوت. غنزلو الماتريكيل لو نو البرينو وغنمشيو لنوت نهبطو الارشيف نهبطو الموين. قلنا هذا فيكس هنا في الموين يكون صغر من 10. فوالا وغنزيدو لا بروموسيون حتى هي
ديال 2008 2008. هنا غادي نديرو في لا كرياسيون ديال لا طابل نسميوها ارشيف نو ادمين. اوكي ملي غنكزيكوتيها غتعطيهم ليا 2 لين نوريجيستريو لا طابل ديالنا لا ريكيت ديالنا. السؤال ريكيت ديال 22. السؤال 22. اوكي فوالا ها المعادمي ديالنا اللي عندنا المعادمي ها هما. فوالا غنمشيو للسؤال 23. créer un requête création de table créer un requête qui permet d'ajouter les admins de la promotion 2007 vers la table archive admin. يعني نفس الشيء création ديال la requête. هنا غادي نزيدو نوت مع لا requête 15. فين غندخلو الماتريكول مع البروموسيون و لو نون برينون هو عندنا هنايا و لا موين. فوالا بروموسيون بنات ديال 2009 la moyenne supérieure égale à 10. Et هنا ajout la nom de la table à l'archive admin. Ok غنكزيكوتيوها le nom moyen comme voilà دولي حيت ما كاين حتى واحد. فوالا ونريجستريوها كون كان عندنا شي واحد غادي تبقى صحيحة. السؤال ديالنا السؤال 23 بقالنا جوج الأسئلة شي 5 الأسئلة ديال القبل. créer un requête qui permet d'ajouter le nom للسؤال 24 les noms d'admis de la promotion 2009 vers la table archive. ناجوتي نو ادمي نفس الشيء تعاود نفس الخدمة غادي ننزلو لطابل النوت مع لا روكيت موين اللي كتحسب لنا لا موين. فوالا تنطلع سميتو نو برينو و بروموسيون وغادي نهبطو لا موين. هنا قلنا انفيريوري à 10 نو ادمي. هنا 2009 بروموسيون وغادي نديرو ليه اجو لو نون ديال لا طابل هي ديال نو ادمي. فوالا غنكزيكوتيوها وي ما كاين حتى واحد حتى هنايا. السؤال 24 ركيت 24. فوالا غنمشيو السؤال الموالي ديال 25 créer un requête de suppression qui permet de supprimer à partir de la table note les admis et la promotion 2008 et 2009 partir
لا نوت لي زادمي لا طابل نوت، يعني غادي نحيدهم لينا من لا طابل نوت. لا سيبريسيون كرياسيون ديال راكيت، غادي نزيدو النوت ونمشيو لا راكيت موين ولا بلا ما نمشيو ليها، يعني حيدنا لي زادمي واللي ما عندوش ادمي في 2009 صافي. غادي ننزلوهم كاملين وغنخدمو على لا بروموسيون. هنا غتكون عندنا 2008 و 2009 خصهم يحيدهم، ولكن يكونوا هما ادمي في 2008 و 2009. نشوفو لي ستاجير اللي عندنا في لي نوت اللي عندنا، عفوا نفيريفيو 2008 يعني عندنا جوج 2009 كاع ما عندنا. فوالا غادي نحاولو نحيدوهم ونديرو لا سيبريسيون. فوالا à partir d'où هنا الكريتير عطينا اكزيكوتيف الى دو وي راهم غيمسحهم وما غيبقاوش. دونك ركيت 25 فوالا ركيت 25. دابا بقات لنا لا ركيت وحده اللي بقات جوج ثلاثه اللي بقاو. كريي ان ركيت دو سيبريسيون كي بيرمي à partir de le non admis de la promotion 2009. هذه اللي درنا دابا جمعتهم كاملين ديال لا سيبريسيون. هذه جمعات لا الادمي لا النو ادمي. الا بغينا نزيدو نيت ادمي و نو ادمي غادي نهبطو هادو كاملين وغادي نزيدو لا موين. هذه غادي نحاولو نقادوها بارتيكولير، يعني سبقنا كاين ديال الادمي وكاين ديال نو ادمي. هذه جمعتهم كاملين اللي درت. غادي نحاول نقادو وحده اخرى، ولكن هذه دابا سبيسيفي لنا ديال لي نو ادمي. غادي ننزلو لا نوت وي وغنزلو لي ريكيت ونهبطو لا موين ريكيت 15 ديال 15 وي. غنزلو ماتريكول بروموسيون ننزلوهم كاملين ماتريكول و بروموسيون. هنا لا موين هنا كنعطيه 2008 و 2009. هنا كنعطيه تنقول ليه يكون كبر من او يساوي، المهم نديرو صغر من او يساوي صغر من 10 لنو ادمي ديال سميتو اكزيكوتيها. ما كاين حتى واحد داكشي علاش ما درتش حيت مسحناهم قبيله. نحاولو اوريجيستريو. المهم نفس الشيء اوريجيستري. هنا لا سيبريسيون هنا وي اكزيكوتيوها. ما كاين حتى واحد ما فيهاش هادشي اللي بغينا نمسحو. غادي نسجلوها نفس الشيء بالنسبة هذه ديال 26.
عندنا السؤال 27 créer un requête qui permet de rendre les admis de la première année en deuxième année. هذه ميزاجور غادي نميزاجورهم اللي عندهم première année يرجعوا deuxième année. ويسك خصهم يكونوا les admis rendre les admis de première année troisième année. هنا غادي نمشيو للستاجير ناجوتيو وغنمشيو لركيت 15 ناجوتيوها. فوالا هذا غادي ننزلهم كاملين وغنزل نيفو. هنا غنزل لا موين. هنا دي ميزاجور. فوالا الميزاجور ديال هذا، ولكن خص يكون هذا هو الاول ادمي. الكريتير عندنا يكون كبر من او يساوي 10. عاد هذا يولي عندنا دوزيام اني. نشوفو كيفاش تكتب. عندنا دوزيام اني هنا نكوبيوها كونترول سي كونترول سي هنا كونترول في. فوالا اللي هي دوزيام اني. شوفوا هنا واش نفس الشيء. impossible d'exécuter un requête c'est l'astérique. voilà نحاول نحيدها. نحاول ننزلوهم كاملين. matricule nom prénom date de naissance naissance option niveau interne. هذا لا موين. سي كان لا موين كبر من 10 كبر من او يساوي 10. هاد النيفو égal première année. Voilà. Affichage. شوفوا واش تنفذ. فوالا ونريجستريوها. هي ريكيت 27. بقات لنا اخر ريكيت اللي غنقادو. créer un requête qui permet de rendre un stagiaire interne après avoir saisi son nom et prénom. هي بحال هذه اللي دازت.
غنعتمدو على ستاجير جديهم انفيرمي، غنزلوهم كاملين، وهنا انتيغ ميزاجور غتولي عندنا، ولكن دابري لو نو اي البرينون. غيولي عندنا انتيغ، يعني غتولي عندنا هنا وي، هنا في الكريتير وندخل لو نو اي برينون. فوالا اكزيكوتيوها نقولهاش بهاد الطريقة. Naissance, option, niveau, enter, enter. نكتبها، راه ها هي، نعطيها السمية من بعد هادي اللي هي ونرجستريوها. هادي هي آخر ركد اللي كنا غنشوفوها، هي ركد 28. اوكي، وهذا قد وصلنا للنهاية ديال الركد ديال التي، وهذا الشيء اللي فيها، وها النتيجة ديالو، وغنسجلوه ونمشي. شكرا.